Quand même تكور contre l'Espérance، match كان صعيب، كلاسيكو، يتسمى كلاسيكو، ماتش كبير ان شاء الله. Bon، حبينا، طمعنا في اخر الماتش الحقيقه، surtout قبل حتى ما نعدلوا، فهمت، جاتنا deux ولا trois occasions حبينا نماركيوهم، كو الحمد لله fin match nul. حما، اليوم تفاهمت بينك وبين العمراني وبين المحاصره الهوني على يمينك، تقرب شوية الحسام تقا، بين محمد علي بن حموده زاده، كيفاش كان الماتش نتاعك؟ والله كان فيه برشا duels الحقيقه، surtout تفرجنا فيهم قبل الماتش، عرفت، عملنا visionnage واحد، نعرفوا les points forts نتاع l'Espérance، surtout جهة اليسار وهوني وبالرمضان. كو الحمد لله ربحنا presque les duels الكل، نجحنا في الثنائيات الكل ان شاء الله. والله نقطة إيجابية صحيح، quand même contre l'Espérance، عرفت، calibre باهي l'Espérance في تونس، فهمت. الحمد لله، الحمد لله، اكيد اكيد، bien sûr، bien sûr. تو عندنا trois objectifs ان شاء الله باش نلعبوا عليهم jusqu'au bout للاخر ان شاء الله.